السلام عليكم. بكل براد بالفريزر بصير في تجمع ثلج. أكبر غلط إنكم تستعملوا أداة حادة مثل مفك أو سكينة أو أي أداة حادة. هي النتيجة بصير في ثقب بالفريزر. فأفضل حل هو الاستشوار أو المي السخنة. مثل ما ملاحظين هلا نحن شغلنا البراد، تمام؟ شايفين صار في تنفيس، طبعا راح الغاز، وهذا الشي بضر، بصير في تكلفة كبيرة للشخص، منعدى ضرر بالبراد. وأتمنى توصل الفكرة.